السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين. ملاك هواوي بي 40 برو، اليوم عندنا طريقة جديدة لتنزيل خدمات جوجل وسوق بلاي إلى جهازكم بدون استخدام فلاشة أو أي وصلة. كل اللي تحتاجه هو جهاز حاسوب كمبيوتر وتنزل البرامج من الرابط الموجود في أسفل الوصف. فمثل ما تلاحظون أول ما تضغط الرابط أكو رابطين، استخدم أي رابط من عندهن، راح نقول له تنزيل. راح اقول له تنزيل على اي حال. هنا على سطح المكتب نقول له سيف واقول له ستارت داونلود. انتظر هسه يكمل التحميل. بعد ما كملنا تحميل الملف الموجود في اسفل الوصف، كل اللي علينا نفتح الضغط، نقول له كليك ايمن ونقول له اكستراكت هير او داخل الفولدر خليه. فانفتح داخل الفولدر، هذا هو الفولدر. نفتح الفولدر تلاحظ عليه هذه هي الملفات ABK. راح نلقى داخل الفولدر ملفين مهمات اللي هي ABK، تلاحظ داخلها الملفات اللي راح نحتاجها لتنزيل خدمات هواوي. تلاحظ هنا 9 ملفات. والفولدر الثاني الباك اب اللي راح نحتاجه، ولكن اول شيء راح نحتاج ننصب برنامج ربط ما بين اجهزة هواوي وكذلك الجوال. فنذهب على الرابط الموجود ايضا في اسفل الوصف، هذا لتنصيب هواوي سيوت. تلاحظ هنا عندنا سواء كان ويندوز او ماك بوك تقدر تنزله. راح اختار اني ويندوز، اضغط على ويندوز داونلود. وبعد ما كمل التحميل راح نقول له open folder وافتح الضغط، كليك ايمن وايضا extract to high suite ونفتحه. تلاحظ هنا عملية التنصيب. هنا انا عندي لابتوب فاضغط دبل كليك نصبه، نيكس اجري. هسه اشتغل عندنا البرنامج، يحتاج ابديت. فانتبه وياي في البداية بعد عملية التنصيب اهم شيء اقفل هنا هسه هذا الابديت سده. ايش احتاج؟ اروح على الملفات اللي موجودة عندي اني نزلتها. الملفات اللي نزلتها اني موجودة في هذه هي الملفات. تلاحظ هنا شكو عندك هنا هذا الملف، هذا نحطه على الصفحة البيج. نروح على، انتبه هنا وياي تابعوني، ماي دوكيومنت. هنا هذا الدوكيومنت ونروح على هاي سويت نفتحها ضغط. تلاحظ هنا باك اب، ونفتح الباك اب ونسسخ الملف اللي هواوي بي 40 برو. نقول له كوبي، تلاحظ هنا نقول له هنا بيست. تلاحظ هنا عندك هذا 2020 شهر الرابع يوم 20. تلاحظ هنا تسسخها ونلصقه وين؟ داخل الباك اب الموجود وين؟ ماي دوكيومنت. هسه احنا كل سويناه باستخدام البرنامج. ننتقل الان ونربط الجوال باستخدام اليو اس بي باللابتوب. اول شيء علينا بعد ربطه انه نروح على الضبط في داخل الجوال مثل ما هو ملاحظ امامك، ونكتب. اول شيء لازم نسمح الجوال بالسماح باستخدام الكمبيوتر للدخول الى الملفات والتحكم بها. فاول شيء علينا نروح على السيتنج ونذهب الى السيرج ونكتب HDB ونذهب الى الخيار السماح ب HDB. تلاحظ هنا مكتوب الو هاي سيوت في HDB. سوي له سماح وتأشر على المربع صح وتقول له اوكي. تلاحظ هنا مباشرة
سمح لي في استخدام البرنامج من الحاسبة. نقول له اوكي. هسه بعد ما سوينا انا الو لازم نروح على الهاي سويت اللي موجود داخل جوالك ونقوم بتنصيبه. فكل اللي عليه انه نقول له نيكس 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 نيكس، كليته اجري الو الو الو، موافق موافق موافق. اهم شيء طلع لي الرقم اللي اني احتاجه. تلاحظ هنا طلع لي 4371 مكرر 257. ناخذ هذا الرقم ونحطه في الحاسبة واقول له فقط كونكت. تلاحظ هنا رأسا في شاشة الجوال وكذلك الحاسبة اثنيناتهم ربطا بصورة صحيحة. اضغط الان على الريستورت من الحاسبة. تلاحظ هنا موجود عندنا داخل الفولدر 3 تطبيقات. هسه الان لازم ندخل الباسورد. مطلوب منا الباسورد موجود لي جوا. تلاحظ هنا الباسورد موجودة في الاسفل، نكتبها كما هي ونقول له اوكي. فاكتب الباسورد واقول له دان، والان راح يقوم بنقل الملفات. هسه كملنا السوفت وير. هسه نروح على ملفات الاي بي كي الموجوده عندنا ونزلناها في الحاسبه. مو نزلنا الضغط وفتحنا ضغط بفولدرين. فالفولدر اللي يحتوي على 9 تطبيقات اللي بيناه هسه نروح عليه نفتحه ونسلك كل الملفات ونسوي له كوبي ونروح الى الجوال الى البطاقة الداخلية للجوال ونقول له فقط بيست. هسه لو تلاحظون تفتح جوالك في البطاقة الداخلية للجوال او الذاكرة الداخلية راح تلقوهن موجودات على شكل اي بي كي مباشرة في الجوال. هسه نروح فقط للجوال ونكمل عملية تنصيب الملفات. هسه تلاحظون هنا موجود عندك الجي وموجود نصب، 3 ملفات نصبناهن. فتلاحظ هنا الجي موجود، كله علينا نفتح حرف الجي والنصب، ولكن اثناء عملية التنصيب هو ما راح يشتغل من النهاية، ففقط نشغله ونخرج من عنده. ندخل عليه ونقول له الو ونقول له على عملية اكتف ونخرج منه مباشرة. بعدها نروح على الملفات ونروح على التطبيقات اللي نزلناهن في الذاكرة الداخلية. فراح ننصب اول 6 تطبيقات فقط الان بالتسلسل، الاول والثاني والثالث والرابع والخامس والسادس. اخر شيء جوجل اكاونت مانجر. هسه ننصب اول تطبيق، نصب ثاني تطبيق، هسه نصب ثالث تطبيق، هسه نصب رابع تطبيق. هسه رقم 5 اللي هو لايبراري، وهسه نصب رقم 6 ايضا اللي هو جوجل اكاونت مانجر. بعدها نطلع من هنا ونذهب الى السيتنج ونذهب الى الاكاونت لاضافة حسابات جوجل. ارجع واكرر هنا الحسابات اللي راح ننزلها فقط راح تشتغل. اذا ما نزلت اي حساب هنا بعدين بعد ما نكمل تنزيل خدمات جوجل بعد ما تقدر تنزل اي حساب نهائيا. فقط هنا عندك حساب، حسابين، 3، 4 تقدر تنزلها الان واحد ورا الاخر. اذا ما نزلتن هسه بعدين ما تقدر تنزل اي حساب لجوالك، فاقتضي التنويه. نروح على الاكاونت ونضيف. هسه نضغط على جوجل، فنضغط على جوجل ونضغط على اكزيستنج وليس نيو، ونضيف اليوزر نيم والباسورد مرة مرتين 3 4 على حسب الحسابات الموجودة عندك. انا راح اضيف حساباتي واستمر بالعملية تنزيل الخدمات. تلاحظ هنا طلب مني الايميل والباسورد، تأكد منه انه تنزلهن كل حساباتك، بعدها ما بيها تراجع. انا راح انزل حساباتي مثل ما قلت. بعدها بعد ما ضفنا حساباتنا ارجع اروح على الفولدر وانصب التطبيق السابع. تلاحظ هنا هسه بعد ما نصبنا تطبيق جوجل سيرفس نروح على جوجل بلاي ونشيك سوق بلاي. تلاحظ هنا بما انها اشتغلت عندي كنوتيفيكيشن اذا التطبيق مالتنا لحد الان شغال وقاعد نشتغل بالسريع. تلاحظ هنا النوتيفيكيشن موجودات وسوق بلاي اشتغلت، وهاي التطبيقات امامك كلها انفتحت امامي، ولكن لحد الان احنا ما كملنا. تقدر هسه انه تنزل اي تطبيقات انت تحتاجها من جوجل بلاي. هسه لازم نعالج شغلة النوتيفيكيشن، الاشعارات اللي قاعد تجينا وما قاعد تتوقف. سواء هاي الطريقة اللي حذكرها سويتها سابقا بالطريقة السابقة وهسه حرجع اطبقها من مرة اخرى. انتبهوا على هاي الخطوة. راح نروح على سيتنج ونروح على ابس يعني تطبيقات، وداخل ابس ابحث داخل شريط البحث واكتب جوجل
وادخل على جوجل بلاي سيرفيس. جوجل بلاي سيرفيس ادخل على جوجل بلاي سيرفيس واسوي له ان انستل. تلاحظ هنا فمساحة جوجل بلاي سيرفيس سويت ان انستل ومساحة جوجل بلاي سيرفيس. وارجع مرة اخرى اروح على انتيريال ستورج ملفات وانصب جوجل بلاي ستورج. بعد ما كملنا تنصيب الملف او التطبيق الثامن نخرج منه ونروح على سيتك، ومن السيتك نروح على ابس التطبيقات، ومن التطبيقات نكتب في البحث جوجل بلاي فريم وورك. راح نسوي له مسح الملفات المخزونة فيه. وبعد مسح الملفات المخزونة فيه نمسح الملف. انتبه هنا هاي اهم خطوة، اذا ما مسحت الملفات المخزونة بداخله اثنيناتهن القصيرة المدى وبعيدة المدى اثنيناتهن، اذا ما مسحتهن ومسحت الملف سويت الان انستل ورجعت نصبت بداله الملف الموجود عندنا في خانة الملفات، ما راح تختفي عندك التطبيقات. بعضهم في الطريقة السابقة يستخدمون هاي الطريقة انه يمسح التنصيب مالته ويرجع ينصبه تبقى نفس الشيء الاشعارات ما يتخلص منه، لازم تمسح الخزن. فاثنيناتها تسوي لهن كلين وبعدها تمسح الملف، بعدها تروح تنصب الملف مثل ما دا اسوي امامك. مثل ما لاحظتوا مسحت الذاكرة الداخلية ومسحت التطبيق جوجل سيرفيس. لحد بعد مسح جوجل بلاي سيرفيس نرجع نروح على انتيريال ستورج الذاكرة الداخلية وننزل اخر تطبيق اللي هو التطبيق التاسع ونقول له انستل اللي هو هذا اخر اصدار من سوق بلاي كخدمات، ونخرج من عنده. وتلاحظ هنا هسه سوق بلاي يشتغل بالكمام والتمام، نتأكد من عنده ومن التطبيقات. وتلاحظ هنا اختفت عندك كل الاشعارات، الالعاب كلها موجودة. خلينا نشيك مثل لعبة بوكيمون، تلاحظ هنا موجودة، ما عندي اي اشكال كسوق بلاي بعد الان نصبته بدون استخدام اي فلاشة. الآن بقى عندنا شيء أخير نفعله اللي هو مسح حرف الجي اللي نصبناه في البداية باللغة الصينية. فنروح على الضبط، ومن الضبط راح نروح على التطبيقات، ومن التطبيقات راح نختار التطبيق الجي اللي باللغة الصينية ونضغط عليه ونسوي له ان انستل. فمن نضغط عليه راح يطلع لك ديتكتيف ان انستل، نضغط على ديتكتيف ان انستل وننتظر ونقول له اوكي، ثم ينمسح هذا التطبيق مثل ما تلاحظون امامكم. وجميع التطبيقات اللي استخدمناها في التنصيب خدمات جوجل تقدر تمسحها بكل سهولة وماكو داعي ان تظل في جوالك. وفي النهاية المحصلة، إذا بقت عندك الإشعارات موجودة اتبع الخطوات اللي هو فريم وورك وكذلك السيرفس. السيرفس بالنسبة إلى السيرفس لازم تمسح الملفات الخزن اثنيناتن القصيرة مدى وبعيدة مدى، ثم تمسح التطبيق وبعدين ترجع تنزله نفس التطبيق. وكذلك بالنسبة إلى سوق بلاي، إذا ما صارت من أول مرة سويها مرة ثانية، لازم صار عندك إشكال بالخطوات، ولكن هي أهم خطوات للتخلص من الإشعارات. أعيدها، جوجل سيرفيس تمسح الذاكرة الداخلية اثنيناتهن مثل ما سويت أمامك، إذا تبع على خيارات أختار وطبقهن، بعدين امسح التطبيق ورجع نزل التطبيق الجديد اللي راح يكون عندك الاشعارات اختفت بالكمام والتمام. وبالنسبه الى سوق بلاي وتنتيعات نزل اخر اصدار مثل ما مسحته اني ونزلته. هذا اللي كان عندي اليوم. لا تنسى من الاشتراك بالقناة إذا لم تكن مشترك، والضغط على الإعجاب ليجي كل ما هو جديد، وتفعيل جرس التنبيهات. إذا كان عندك أي سؤال أو استفسار اكتب لي أجاوب بالتعليقات وسرد عليه بأقرب فرصة ممكنة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.